السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، تلاميذ السنة الخامسة والرابعة، مرحبا بكم في قناة الأستاذة حنان. اليوم عندنا درس les adjectifs possessifs ولا les déterminants possessifs. هذا الدرس يدرسوه تلاميذ السنة الخامسة وتلاميذ السنة الرابعة، تسمى داخل في البروغرام تاع الكاتخيام اني ونتاع لا سانكيام اني. تبعوا معايا نشرح لكم هذا الدرس بالتفصيل. Les adjectifs possessifs indiquent à qui appartient la personne, l'animal ou la chose. واش معناتها؟ الملكية نتاع الانسان، نتاع الحيوان ولا نتاع الشخص. مثلا mon papa، mon père، الاب ديالي، ما مير، الام ديالي، ولا مي فخير، الاخوه ديالي. هادو الانسان. تقولوا مثلا مون شيان للحيوان، مون شيان. ولا لا شوز باغ اكزومبل مون طابلو، ما تروس، مون ستيلو، مون ليفر. هادو الملكيه ديالك، الانسان، الحيوان ولا الاشياء. باللغه العربيه الدرس هذا ما نظنش كاين، مي بالدرجه كاين الملكيه ديالي، ديالو، ديالها. هذه هي ليكزامبل هنا. il est toujours placé avant le nom. هذا لو ديتيرمينون ولا لادجيكتيف بوسيسيف تلقاوه بالدوم avant le nom، قبل الاسم. كيما لارتيكل ديفيني ولا انديفيني، الان والأون ولو لا. نقولوا la trousse، le cahier، le stylo، la chaise، la table. هنايا درت لكم تلخيص نتاع لي ديتيرمينون هادو في الجدول هذا. في السنه الرابعه والخامسه بروغراميين غير ماتا، سامون، طونسون، ميتيسي. وفي المتوسطه تروحوا البلوريال نوتر، نو، فوتر، فو، لور افيك اس. شوفوا هنايا باختصار شديد عندنا لي برونون بيرسونيل. هنايا ربطتهم لكم بلي برونون بيرسونيل باش يجيوكم ساهلين. كيما نقولوا جو، انا، اموا ديالي. تولي في الفيمينا عندنا لخص لكم هنايا لو فيمينا ديرتو لكم بالغوز، لو ماسكولين بالبلو. وهنايا سي لو بلوريال ديالهم في زوج. كي نقولوا ما، تا، سا في الفيمينا، لو ماسكولين ديالهم مون، طون، سون. في البلوريال مي، تي، سي. لو كان نديرو فيمينا ماسكولين بلوريال. لو كان نديرو بالبرونون بيرسونيل نوليو ما، مون، مي. انا كي نشرح في لا كلاس نديرو الصف الاولاني نتاع جو، ما، مون، مي. عندهم فيمينا ماسكولين بلوريال. نهز تلميذه نقولها ما، هي ما. التلميذ مون، والتلاميذ اللي قعدوا مي، بلوريال ديالهم. كيف الصف الثاني طا فيمينا، طون ماسكولين، و تي لو بلوريال. الصف الثالث سا، سون، سي اللي هو il remplace le il. دونك هنايا نعاود عندنا جو، انا، جو نستعملو معاها ما، مون، مي. الا كان نحكيو على الفيمينا نحطو ما، الا كان نحكيو على لو ماسكولين نحطو مون، ولا كان نحكيو على البلوريال نحطو مي. ما روز، مون كايي، مي فلور بار اكزومبل. لو نحكيو على tu، لو برونون بيرسونيل tu، انت، ديالك، ديالو، ديالك، ديالكم. باسكو ما كانش لو فيمين هنا في الدرجه، ماشي كيما الفرنسي. هنايا عندك تا، طون، تي. تا فيمينا، طون ماسكولين، و تي بلوريال. تا تروس، طون كارطابل، تي زافير. لو نحكيو على واحد غايب، الغائب il. هنايا il ولا امين. امين بار اكزومبل نحط نون بروبر. هنايا امين، امينه. نحط
نحطو ان نون بروبر هنايا ماشي بالسيف نصيبو لو برونون بيرسونيل il نحط هنايا ça pour le féminin, son pour le masculin, c'est pour le pluriel. Sa trousse, son cahier, ses affaires. كيف كيف ديالو ديالها ديالو ديالها ديالهم. هنايا كاينه تصلح لكم بالدرجه. هنايا attention هنايا حاله خاصه attention devant un mot féminin commençant par une voyelle غير تلقاو كلمه مؤنثه تبدا بلا فويال. وشنو لي فويال هما لو او لو ا لو يو لو اي لو اي لو او لو اي ولا لو اش مويي اون écrit mon ton son. عطيتكم بحال المثال هنايا exemple mon école. école c'est un nom féminin. نقولوا une école ما نقولوش un école. une école لو كان نهضروا على جو une école féminin هذا نورمالمون نحطو ما école نورمالمون. اي كوم هنايا لي دو فويال ما يتلاقاوش ما يقدروش يتلاقاو نحطو مون حاله خاصه. دونك نعودو نسربيو لي زادجيكتيف نتاع لو ماسكولين. نعودو نستعملو لي زادجيكتيف تاع لو ماسكولين كيف ton oreille نقولو une oreille. هنايا نورمالمون ta oreille نو ما نحطوش تا باسكو لو نحطو تا يوليو زوج تاع لي فويال ورا بعضهم تجي صعيبه ميم لو نوطق تجي شويه فاسده. نحطو ton oreille. دونك نعاود mon école ton oreille. الكلمه المؤنثه اللي تبدا بلا فويال e a u اي اي او y ولا لو اش مويي هنايا ما نحطوش ما تا سا نحطو مو طون سون. لو كان نحطو ما تا سا رانا لي فويال يوليو لي دو فويال يتلاقاو مع بعضهم ما تصلحش بالنطق. النطق تجيكم شويه صعيبه. نروحو لاكتيفيتي 1 complète par les adjectifs possessifs ما مون مي. التمرين هذا سهل علاش باسكو بين لك واش تحط ما مون مي. كنا ما devant un nom féminin نحطوها قدام كلمه مؤنثه اسم مؤنث. مون قبل اسم مذكر ومي قبل اسم بلوريال. نتوما باش تبداو بدهم كيعطيوكم هكذا التمرين ويعين لك واش تحط هاي سهل او هو عين لك. دونك هنايا vous commencez par le pluriel. حوسوا على الكلمات اللي تنتهي بالاس ولا بالاكس. دونك هنايا نحوس على الكلمه اللي تخلص بالاس. هاي ليك enfant ما نخممش بلا ما تخمم تحط mes enfants parce que c'est le pluriel. يقعد لي ما ومون نخلصوا لي الكلمات اللي فيهم الاس. دونك يقعدوا لي لو ماسكولين فيمينا. نقرا الكلمه الا كان صيبتها فيمينا نحط ما الا كان صيبتها ماسكولين نحط مون. نبدا فخير نقولوا لو فخير اخي ما نقولوش لا فخير لو فخير لو. دونك هنايا mon frère sœur الأخت ma sœur ma sœur. تقعد لي الكلمة الأخيرة ami. هنايا c'est un nom féminin باسكو يخلص بالأو. ami يخلص بالأو féminin بصح féminin واش راه نحط دلما نورمالمون نحط دلما تولي ما ami. اتونسيون هنايا حالة خاصة كيما هضرنا عليها الأول راهي تبدا بلا فويل راهي تبدا بالأ ما نقولوش ما امي نقولو مون امي باسكو لو نحطو ما يتلاقاو زوج تاع لي فويل وتجينا صعيبه شويه في النطق خاطئه. نورمالمون سهل هذا لاكتيفيتي. دوزيام اكتيفيتي تاع الانتيليجنس هذا مليح بزاف التمرين هذا باسكو لازمك تخدم شويه راسك. الذكاء complète par l'adjectif possessif qui convient. هنايا ما عطاناش
ما على بالناش واش نحطو ما تاسا مون طون سون ميتيسي، ماشي بقرعه هنايا لازمنا نخدمو شويه راسنا. ما عطاناش واش نحطو بصح، عطانا لو برونون بيرسونيل tu. مادام عطانا tu نعاود نولي للجدول ديالي tu، سوا نحط تا سوا نحط طون سوا نحط تي. هاو tu الجمله الاولانيه تبدا ب tu، عطانا لو برونون بيرسونيل سما عطانا نصف الاجابه. نحط تا في الفيمينان، طون في الماسكولين، تي في البلوريال. نعاود نولي للتمرين ديالي tu vas voir oncle. oncle هنايا tu نحط تا طون تي، نحطو طون اونكل. علاش؟ باسكو اونكل عمك ولا خالك هنايا سي لو ماسكولين، ما نحطوش تا اونكل وما نحطوش تي اونكل باسكو ما كانش لو اس تاع بلوريال. هنايا او راح تشوف tu vas voir ton oncle ou cousin. هنايا لي كوزان بلوريال، دونك بلا ما نخمم نحط تي. فهمتوا؟ نورمالمون سهله. هنايا tu تقابلها تا طون تي، تا في الفيمينان طون في الماسكولين تي في البلوريال. عندنا الكلمه الاولانيه مذكر نحطو طون، الكلمه الثانيه بلوريال ما يهمنيش مؤنث ولا مذكر، انا كي شفتها بالاس نحط تي. il cherche le deuxième phrase il. هنايا لا دوزيام فراز استعملنا لو il. نروحو للجدول. il واش يقابلو ça son c'est. ça في الفيمينا، son في الماسكولين، سي في البلوريال. نعاود نهبط نشفى باللي لازمني نحط ça son c'est. الكلمه الاولانيه كارطابل، لو بروميير نون كارطابل، نقولوا لو كارطابل. دونك هنايا سون كارطابل، الكارطابل ديالو il او غايب. هنايا بلوز، نقولوا لا بلوز فيمينا، دونك هنايا سا بلوز. troisième phrase je. استنى نشوفوا جو تقابلها برونون بيرسونيل جو تقابلها واش لي زادجيكتيف اللي قابلوها. عندنا ما مون مي. ما في الفيمينا، مون في الماسكولين، مي في البلوريال. نزيدو نهبطو je viens avec vélo. نقولو لو فيلو، لا فيلو ولا لي فيلو. لي فيلو مستبعد لانه ماشي بلوريال، ما تخلصش بالاس. يقعدوا لنا مون وما، نقولوا لو فيلو دونك تقابلها مون فيلو. هنايا نقولوا مون فيلو، ما نقولوش لا فيلو، نقولوا لو فيلو. ان فيلو تقابلوا مون فيلو باسكو ماسكولين. الكلمه تاع فيلو ماسكولين. نتمنى تكونوا فهمتوا. نعاود لكم باختصار شديد. لي زادجيكتيف بوسيسيف هما الصفات تاع الملكيه، يقابلهم بالدرجه ديالي ديالو ديالها. بالعربيه الفصحى ما نظنش كاين. هنايا سهلت لكم شويه، حطيت لكم لي برونون بيرسونيل جو ا موا ديالي، tu ا توا ديالك، il ا لوي ولا ا ال ديالو ولا ديالها. عندنا لو فيمينان ما تا سا، لو ماسكولين استعملوا مون طون سون، وفي البلوريال ديالهم في زوج مي تي سي. هنايا لو فيمينان نحطوهم دوفون ان نون فيمينان، قبل كلمه مؤنثه نحطو ما تا سا، قبل كلمه مذكر مون طون سون، وبلوريال مي تي سي. عندنا حالات خاصه. واش هما هادو الحالات؟ كي تبدا الكلمه فيمينان، كي تبدا لو فيمينان بحال فويال، اون فويال او ا يو اي اي او يو ولا اش مويي، نحطو مون طون سون، نعودو نستعملو لو ماسكولين. نتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هذا الدرس. الا عندكم اسئله كتبوا لي في لي كومونتير في لاباغ تاع لي كومونتير. الا عجبكم لا فيديو اضغطوا على j'aime والاشتراك وبارطاجيوها avec vos amis mes chers enfants. تهلاو في روحكم. سلام.